بسم الله الرحمن الرحيم. قامت اهالي القريعات بالتخلي عن المنطقة كلها. الحكومة، عم، الحكومة دمرتنا. هاي غراضنا وحنروح. الحكومة دمرتنا. احنا سوينا زورق مال ثلاجه، عبارة عن ثلاجه، هي ثلاجه. هاي دمك ما يبقى. احنا ملينا عمين، العبادي باقنا، المالكي باقنا، السياسيين باقونا كلهم. احنا ملينا، الله وكيلكم. واحنا عشان اقول لك حتى تعيين ماكو، حال الضيم حالنا، وراح نطلع من هنا من شط القريعات نوصل تركيا. ولا خل العدة. ناخذ العده، البطانيات. يريد يطلع، يريد يطلع ها. يتصل. مخده. ها؟ ها مخده. المكتب مالنا يم حسينية الزاد، تنزل جوا يم معمل الريحة. تهريب واحد واحد، نفر نفر. يجي يتصل بينا او يجي القريعات ياخذ ياخذ هاي مالتنا، العنوان، وحتى عنده صاحب يا عنده صديق تاخرنا اخوي. يجيبه. تاخرنا يا سعد. يلا عيني. قدام، تاخرنا اخوي، اسعد. يلا. اسعد، تاخرنا، اسعد، اسعد اللي قدام، اسعد. قدام، سير قدام. انت اللي قدام. واحد واحد اخوان، واحد واحد. هسه جايين هم ستة باعون. طلعوا بالتصوير عليهم، شوف اخلاقهم. يلا تصعد يا هذول اخوي. كلهم يريدون يسافرون. اسعد يا اخوي، اسعد. كلهم يريدون يسافرون. يلا توكل على الله، حنعوف البلد للحراميه، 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 نعوف البلد، حنعوفها. البطانيه. باقونا، نهبونا، خوات الكحبه. طالع عم توكل على الله، واحد واحد. هسه حنروح منا على تركيا، ومن هناك نروح وين؟ على تركيا. على اليونان.